بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين، واقض حاجاتنا في الدنيا والآخرة، وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك، وأحينا حياة طيبة، وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعز الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه، فرج عنا ما نحن فيه. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنه العرش، لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر، وعدد كلمات الله التامات كلها. نسألك السلامة برحمتك. المقدم يا مقدم هو المقدم، أنت المقدم يا الله. المؤخر يا مؤخر هو المؤخر، أنت المؤخر يا الله. الأول يا أول هو الأول، أنت الأول يا الله. الآخر يا آخر هو الآخر، أنت الآخر يا الله. الظاهر يا ظاهر هو الظاهر، أنت الظاهر يا الله. الباطن يا باطن هو الباطن، أنت الباطن يا الله. الله لا إله إلا هو القادر المقتدر، الله لا إله إلا هو المقدم المؤخر، الله لا إله إلا هو الأول الآخر، الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين، واقض حاجاتنا في الدنيا
الدنيا والآخرة وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك، وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعز الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج عنا ما نحن فيه. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنه العرش، لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. نسألك السلامة برحمتك. المقدم يا مقدم هو المقدم، أنت المقدم يا الله. المؤخر يا مؤخر هو المؤخر، أنت المؤخر يا الله. الأول يا أول هو الأول، أنت الأول يا الله. الآخر يا آخر هو الآخر، أنت الآخر يا الله. الظاهر يا ظاهر هو الظاهر، أنت الظاهر يا الله. الباطن يا باطن هو الباطن، أنت الباطن يا الله. الله لا إله إلا هو القادر المقتدر، الله لا إله إلا هو المقدم المؤخر، الله لا إله إلا هو الأول الآخر، الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم.